السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في زيك زون، معكم حسن. Alors, avant de commencer la vidéo, ما تنساوش ديروا جيم، سبسكرايب، بارطاجيو مع صحابكم. نبداو على بركة الله. دونك في هاد البلاي ليست on va faire l'algèbre relationnelle ou bien sûr هاد l'algèbre relationnelle. Donc il se base على داك لو موديل relationnel اللي درنا في البلاي ليست. دونك اللي فيها شابتر 3. دونك اللي مازال ما شافهاش دونك يدير ليا الانستين. دونك خصكم تمشيو تفهموا داك الشيء لي كونسيبت ديال الموديل ريلاسيونيل افون دونتامي هاد الالجبر ريلاسيونيل. بالنسبه للالجبر ريلاسيونيل كما تشوفوا فيه واحد ديك البارتي ديال الجبر، سيتادير غنديروا دي اوبيراسيون بحال هذاك الشيء ديال الجبر. سي سا لا بروميير شوز. دونك و بيان سور غيكون واحد اللونغاج الجبريك، سيتادير غتستعمل واحد اللونغاج باش تبقى دير هذوك لي اوبيراسيون. دونك هنا بالنسبه لي اوبيراسيون باغ اكزومبل في لي ماتيماتيك عندك بلوس، عندك موان، عندك ديفيزيون اي انسي دي سويت، عندك فوا باغ اكزومبل. دونك وبالنسبه للونغاج ديال اللونغاج باش تدير سميتو اللونغاج الجبريك باش تدير لي اوبيراسيون ماتيماتيك، عندك ديك السوماسيون باغ اكزومبل، عندك دي نوتاسيون خاص بهذا سميتو بهذا اللونغاج. سي لا ميم شوز بالنسبه للالجبر ريلاسيونيل، حتى هو كاينين دي نوتاسيون بوغ هذوك لي اوبيراسيون اللي غيكونوا اللي غنكتشفوا ابري ان شاء الله. دونك سي سا لا ميم سي سا لا سيغنيفيكاسيون ديال الجبر ريلاسيونيل. دونك وغيكون بيان سور اونتر ريلاسيون. دونك la première chose, les opérations. Donc l'algèbre relationnelle est une collection d'opérations. Donc c'est un ensemble d'opérations مجموعه من العمليات اللي غنبقاو نديرو على هذوك على لي ريلاسيون. دونك هاد لي اوبيراسيون بيان سور تيكون سواء بالنسبه لي زوبيرون تيكون عندنا سواء 1 او 2 ريلاسيون. دونك بالنسبه لي ماتيماتيك مثلا تيكون عندك 1 بلس 2، هذا تنسميوه اوبيرون، هذا اوبيرون، هذه اوبيراسيون. دونك وتعطينا واحد الريزولتا بيان سور. اوكي دونك سي لا ميم شوز بالنسبه لهنا بالنسبه للجبر ريلاسيونيل، مي ايسي غيكون عندنا ريلاسيون وهنا ريلاسيون وغتعطينا ريلاسيون. وبالنسبه لي زوبيراسيون اون فوا لي فوا. دونك لي زوبيرون ممكن يكونوا هاد لي زوبيرون ممكن يكونوا اونير ولا يكونوا بينير بيان سور. دونك ولا هاد لي زوبيراسيون يكونوا لي زوبيراسيون بينير ولا اونير. اونير يعني مثلا ملي نديرو هذيك موان زان نطبقوا الاشاره ناقص على الان باغ اكزومبل على ان نومبر، دونك هذا تسميو اونير. وبالنسبه للبينير ملي تنحتاجو دو زوبيرون خاصنا دو تما كنسميوها بينير. دونك فوالا. وبالنسبه لإيسي ملي تكون عندنا دو ريلاسيون تنقولو بينير. بون الريزولتا سي اون ريلاسيون كيما قلنا ديجا. بون بالنسبه لهاد لي ريلاسيون تنقسموا لدو type. Donc le premier type c'est les opérations ensemblistes. Donc داكشي ديال l'algèbre déjà. Donc on a l'union, on a l'intersection, on a différence. Voilà. On a deuxième partie c'est les opérations spécifiques. Donc à deux تنسميوهم donc on a projection, on va le voir, restriction, jointure et division. Donc à deux on va les voir وحده بوحده. Donc باش نكتشفوا شنو هي ديك البروجيكسيون restriction et jointure. Et à la fin, on va voir division. Donc, c'est ça, les opérations, deux types d'opérations. Donc, le premier type, on fait l'union. L'union, donc l'union de deux relations, R1 et R2, du même schéma. Donc, bien sûr, il connaît le même schéma. Donc, avec le schéma d'une relation, les méthodes le schéma d'une relation. Donc voici cercle lien, tu te fais vidéo, tu te fais c'est quoi le schéma d'une relation, tu commences la vidéo bien sûr. Donc l'union, on a deux relations R1 et R2 du même schéma. Ou on a une relation R3 du schéma identique qui a pour n applet les n applets de R1 et au R2. C'est-à-dire que tu as l'union. Donc الاتحاد c'est-à-dire عندك واحد المجموعه واحد المجموعه باغ اكزومبل ا غدير لونيون مع مجموعه بي وغيعطيك واحد المجموعه اخرى. دونك سي لا ميم شوز هنا غير تنديرو لونيون اونتر ريلاسيون. اوكي دونك اون نوترا R3 سي le résultat on reçoit هاد ال R1 union R2.
ولا غنديرو اونيون اير 1 اير 2. اوكي، سوا غتستعمل هاد النوطاسيون سوا هادي. دونك باش دير الاتحاد نتاع هادوك لي دو غولاسيون، باغ اكزومبل عندنا هاد الغولاسيون اير 1 اللي عندها هاد الشيما، اير 1 عندها دابا هاد الشيما ديالها عندها لاتريبيو ا وعندها لاتريبيو بي. اوكي، وعندها هاد لي زينابليت، الانابليت الاولى ولا لونجسترومون وهنا الثانيه. دونك اون فوا فوار درنا الاونيون مع اير 2، اير 2 اللي عندها ميم شيما حتى هي كما قلنا ميم شيما، خصنا ايسي كوم سا. دونك خصنا ا اي بي، ا اي بي ميم شيما وعندنا لي زين ابليت. دونك ملي غنديرو الاونيون غيعطينا واحد تروازيام شيما اللي عندها حتى هي ميم سميتو ميم شيما توجور، حيت قلنا دو ميم شيما est une relation R3 du schéma identique, c'est-à-dire بحال هادو. دونك تعطينا هادشي كامل. دونك سكون فوا ايسي سي كو لونيون، تناخدو هادشي اللي كاين ايسي وهادشي اللي كاين هنا تنحطوه في لي زين ابليت ديال الغولاسيون ريزولطا. بيان سور تنمسحو هادوك لي دو بلون. دونك هذا وهذا كاينين ايسي، دونك غنحيدوهم. دونك نحيدو دو بلون، ما نديروهش دو فوا. دونك فوالا. بالنسبه للانترسيكسيون، سي لا ميم شوز مع هذوك لي اوبيراسيون انسومبليس. دونك بالنسبه لي زونسومبل عندك دو زونسومبل، عندك ا و بي، تدير بيناتهم لانترسيكسيون. دونك تاخذ داكشي اللي كاين هنا وكاين ايسي بيان سور. Donc l'intersection entre deux relations R1 et R2 du même schéma, toujours même schéma, ok, est une relation R3 du schéma identique. يعني غتعطينا même schéma ayant pour une appelée les appelés communs entre R1 et R2. Voilà, تاخذ les appelés communs. Donc داكشي اللي كاين في الريلاسيون الاولى واللي كاين في الريلاسيون الثانيه. Donc par exemple, on va noter هادشي bien sûr. Donc comme ça ولا comme ça intersect. دونك هذه هي النوطاسيون ملي غادير هذاك سميتو هذاك لونغاج الجبريك. في لونغاج الجبريك تدير نوطاسيون هكا. دونك سوا انترسيكت سوا غدير لانترسيكسيوني داك السيني ديال الجبر. فوالا. دونك الا عندنا دو ريلاسيون باغ اكزومبل توجور مع هذيك لي ريلاسيون اللي عندها ميم شيما، عندنا لي زين ابليك ديالنا نديرو لانترسيكسيون. دونك مع هادي بون غتعطينا واحد relation troisième. Donc on a des les communs. Donc ici ici. Ok, donc in applet ici. Donc il y a l'intersection de les deux relations R1 et R2. Donc les maths, c'est la même chose. Donc bien sûr بالنسبه للديفيرونس تاع هو la même chose. Différence اللي كدير comme ça. Donc c'est ça. La différence entre deux relations R1 et R2 du même schéma, toujours même schéma, est une relation R3 du schéma identique, donc même schéma ayant pour une appelée les inappelés de R1 n'appartenant pas à R2. Donc, les inappelés qui sont R1 ou R2. Donc, on voit la différence. Donc, il y a les maths entre ensemble. Donc, on a une notation soit comme ça. تنديرو R1 ناقص R2 ولا نديرو كوم سا سي نفس الشيء. مي بالنسبه للاجيب ريلاسيونيل تنديرو ناقص وتنديرو ماينوس هكا. بالنسبه لي مات ممكن نديرو ناقص ونديرو هاد سميتو لوبيراسيون. دونك R1 R2. دونك سيتادير هاد R1 ناقص R2 وغتعطينا باغ اكزومبل الا درنا هاد ليكزومبل. دونك عندنا هاد سميتها عندنا هاد لا دوزيام اوكي داخله مع هادي. Donc, j'ai un problème à mais ça va faire l'affaire. Donc, il a indiqué la relation R1, on a dit la relation R2. Ok? Donc, l'opération de différence, c'est les réalités. Galaxy, les inappelés du R1 n'appartenant pas à R2. Il y a un اللي كاين ici, وما كاينش ici. Donc, تشوف l'enregistrement, تشوف كل واحد فيهم وتشوف واش كاين ici. دونك الا كاين ici ما تاخذوش، تحتفظ بداك الشيء اللي كاين هنا وما كاينش هنا. دونك يعني عندك دو 3. اوكي. دونك بحال الا سيتي هكا ناقص هكذا دونك غيمشي بجوج.
والسيتي هذا ناقص ما لقيتيهش هنا دونك غيبقى فوالا. وبالنسبه لهذا دونك ما غنهزوش باسكو تناخدو غير هذاك الشيء اللي كاين في ار 1 قال لك لي ابليك دو ار 1 نا با با ار 2 دونك فوالا. راه بحال لي مات ديجا غتمشي للديفينيسيون ما فهمتش مزيان عطيني غتمشي للديفينيسيون ماتيماتيك ديال ديفيرونس وغتفهم مزيان عاود. دونك فوالا اون فا فوار بالنسبه للفيديو الجاي اون فا فوار البروجيكسيون اي لا ريستريكسيون دوز اوبيراسيون اخرين. دابا راه شفنا لي زوبيراسيون اونسومبليست نشوفوا هذوك لي زوبيراسيون سبيسيفيك ابري ان شاء الله. دونك ما تبخلوش علينا بواحد جيم سبسكرايب وبارطاجيو مع صحابكم اي بون كوراج.